قلت له احنا اقلية عددية، لكن احنا الاغلبية الاستراتيجية عندنا، مو عند غيرنا. نفط السعودية بدينا، نفط العراق بدينا، نفط ايران بدينا، نفط افغانستان بدينا، نفط اذربيجان بدينا، نفط سوريا ولبنان. الان لبنان اكتشف فيها بالبحر الابيض المتوسط، وغالبية حرب سوريا مبنية على هاي القضية، هاي القضية المخفيه. واحد من اكبر مناجم النفط والغاز الان اكتشف حديثا. المضايق الرئيسية لا اقل الان مضيق باب المندب في البحر الاحمر ومضيق هرمز هو بدينا، باعتبار مضيق باب المندب بيد الحوثيين ومضيق هرمز بيد الايرانيين. وبالنتيجة الشوكت ما نريد نأثر على حركة الملاحة الدولية بمنتهى السهولة. قناة السويس مهمة جدا، لكن مفتاحها وين؟ في باب المندب. احنا موجودين على البحر الابيض المتوسط، موجودين على الخليج العربي، موجودين في بحر العرب، موجودين على المحيط الهندي. الان ملك الاردن ما اجى طرح الهلال الشيعي، ترى ما طرحها عبثا. هذول حاسبين حسابات، جاي يشوفون ارقام مرعبة جدا بالنسبة لهم. فاذا عندنا القيمة الاستراتيجية الكبرى، القيمة الميدانية الان حزب الله في لبنان اخذ الميدان السياسي والامني بطوله وعرضه. اليوم فلسطين صارت بيد الشيعة. الان حركة الجهاد الاسلامي غير حركة حماس، حركة حماس عالم اخر. اليوم التغير الامني اللي صار في سوريا، تفتكرون جيش سوري سوى؟ جيش السوري ما اقدر احكي. اليوم التغير الامني اللي صار في سوريا، تفتكرون جيش سوري سوى؟ جيش السوري ما اقدر احكي، لكن مو هواية فارق عن اربعاتنا. تجي تعتني الناس المجاهدة، القوات الخاصة، الناس اللي تضحي تعتني وتتعنى وتستشهد وتقاتل، يجون يعطوهم اياه، يقولوا لهم عمي هذا خلصناكم من عند المنطقة تحررت. ثاني يوم يعيفوها ويروحون، لو يبيعوها لو بحالات الفساد او حالات الخيانة يبيعوها. اللي وقف القضية وقفها الشيعة، الشيعة العراقيين والشيعة اللبنانيين والشيعة السوريين. ولذلك الان حصل عندنا تغير هائل جدا عند العلويين. العلويين أنا عايش في سوريا وأعرف وضعهم، ثقوا بالله كانوا بعيدين جدا عن عالم اسمه عالم تدين ومرجعية وإسلام وشيعة وما، كل اللي يهمهم فلان وفلان ايش سوت كذا، منهم كذا، لعنهم كذا، ما إلى ذلك. لكن بالفساد وترك الدين والفاحشة، لكن بالفساد وترك الدين والفاحشة، لكن بالفساد وترك الدين والفاحشة ماخذين راحتهم تماما. اليوم بدأوا يقولون أنه ما عندنا غير مراجعنا، عندنا السيد السيستاني، عندنا السيد الخامنئي، عندنا مراجعنا، هم اللي وقفوا ويانا في المحنة، هم اللي قومونا. يلزمون العراق يقبلون من فوق إلى تحت، أنتم اللي أنقذتونا. والعراقيين ايش قد راحوا؟ ما راحت ذيك الأعداد، لا تروحون بعيد وتقولون أنه راحت من عندنا أعداد كبيرة. ما راحوا، في أقصى الحالات ما زاد العدد العراقي أكثر من 6-7 آلاف واحد. حزب الله ما جاب القوات الأساسية، لا جابوا القوات الاحتياطية مالتهم. عندنا بالعراق، أنا ما أتحدث عن العراق، كل الوضع الشيعي ممسوك بطريقة بعيدة. نعم ما عندنا نظام على طريقة الشرطة وغير الشرطة، لا المراجع مو شرطة ولا عندهم وسائل تنفيذية. ولذلك اليوم مو عبثا يجون الأمريكيين يتفقون ويا الإيرانيين، ولذلك اليوم مو عبثا يجون الأمريكيين يتفقون ويا الإيرانيين، ولذلك اليوم مو عبثا يجون الأمريكيين يتفقون ويا الإيرانيين.